الا كنحمي راسي باش نتوارفو. عطيني دراهمي ولا حتى دراهمي. ما نعطيكش دراهم، ما عنديش باغي ندير. ما كيفاش باغي ندير؟ ما عنديش. نعطيك نخوه، نعطيك نخوه، انا بغيت نعطيك نخوه. عطيني نعطيك نكوه، انا بوليس، عطيني نكوه الاخر. ما عنديش، الله غالب، شنو غادي ندير لك انا؟ اسي مصطفى الله الشيطان. تخش روحك انت. اسمع، قدر روحك مصطفى. انت بايع عاونك هذا؟ لا ابدا ما تضربش، اسمع. انت بايع عاونك. شوية، اسمع. اسمع، ما تضربش. اش كنهضروا؟ قدر روحك، ها اسمع، انا نيش. قارع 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 مرة موطا قارع. والله العظيم. راني مريقل. درت عليا بالخط. ريقلت لك على 10 minutes déclenché، ماشي 5 minutes. انت خرجت جعطيه دراهم. ما تضرباش، على بالك هذا مريض، والله تضربها تباصي. يا مرضى. انا نقول لك ما تضرباش، هذا امام من جيتنا وراني جايبه جاه، هضر معاه. شوف شوف. ما تقربنيش. صح. ما تقربنيش، ما تقربنيش، ما تقربنيش. لا مصطفى، حبس حبس حبس، اروح. ما تقربنيش. بصح والله لا مليح الضرب هذا، والله كون يعطوا الطيسون يتريني فيه، والله لا مليحة. هذا خونا طلقه منا يقعد يبولو الضرب هذا. طيب هذا هو اللي باش يضربه بدماغه. اروح اروح اروح، والله يا مصطفى الا خسر هذا مسكين، هذا اللي جابه غير جاه. ما عندناش دراهم اسيدي، باغي نخلطها ولا كيف؟ ما عندناش دراهم، ما عنديش. هذا ما معاش كاع القدر، هذا اليوم تفرج. يا بالله. اسمع. هاني. اروح اروح، صح اروح صح. صح اسمح لي. اسمع، سلم عليه، سلم. والله انا ضربته وندمت، والله غير على حق بيك روحك. ابا يسلم عليك، سلم عمي، سلم على عمي، دير محل عمي، دير محل. لا صح. دير محل عمي، دير محل. والله ضربتك، والله انا ضربت. زيد واحدة، زيد راه خونا. اروح. مصطفى ما بقاش يشد. ها وحده. هذه تاع هيا. خايف خذ مفتاحك واعطيها. كاع كاع. شوف غادي يقول اول نكا يقولوا اوكي، ها اول نكا سي عندك قدر شاو. شكاره شكاره وصاحبي، دير شكاره مطرطق. شكاره شكاره كاع كاع. اما لي غادي نقول لكم واحد الحياة، كان كاودي ليلة القدر، ليلة القدر كيما اليوم نهار مبارك وكش، يعني ça dépend وين يطيح. طاحت في معسكر، طاحت في معسكر، قالت لها اطلب شرك باغي، قال الله يرحم بوك انا جداتي كنت في العسكر وما شفتهاش ماتت، انا باغي نشوف جداتي. قالت لها هو ما نجمش، حوس حاجة واحدة اخرى. ودي واعرة مصطفى. قال لها باغي الكالية تربح البريزيل. قالت لها لا نوض لك جداتك والبريزيل. هيا دي مليحة، تصفيقها تصفيقها وشينا تصفيقها. هو اللي مش الناس قال لك ضارب مع الريح. هو اللي مش الناس دوش وضربها الريح. ما عاد تكون عيط له حتى هكا ضربها الريح. هاي كي يعطس كي يعطس يدير هكا هو مش الناس. ها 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 هي تروح وتجي على بالكم. ها ها جم ارسام وهرانه. قولي خالد، الشيخ خالد كي يعطس كي يدير؟ الشيخ خالد يدير هكا. ها ها جم بخته. صح قول لي واحد قبايلي من يعطس كي يدير؟ تحية ناس قبايل، حبة تصفيقة، تحية ناس قبايل معنا هنا. بزاف بزاف بزاف، معليش هذا بزاف. يقول لك هكا قبايلي يدير هكا يطلقها رقيقة على بالك. ها ها صبا ينوض في l'auto. ها تروح تروح عاود يحبس عاود تولي له. ها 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 جم اسف النوام. قول لي تليفون تليفون. وين نهضروا على معسكر، بس تصفيقة على معسكر.